قال ربنا جل ذكره وتبارك اسمه: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. هاتان آيتان ختم الله جل وعلا بهما سورة الكهف قبل آية بعدها، وهي إخبار لوعد الله جل وعلا لأوليائه المتقين وعباده الصالحين بأن جنات الفردوس نزل لهم يوم يلقونه. والجنة دار أعدها الله جل وعلا لأهل طاعته، لها 8 أبواب لا يمكن أن تفتح حتى يقرع بابها رسولنا صلى الله عليه وسلم. يدخلها الناس زمرا، كل أهل طاعة يدخلون سويا، أهل الصيام وأهل القيام وأهل الجهاد وأهل الصدقات، كما قال ربنا تبارك اسمه: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. ودخولها على أحد حالين: إما أن يدخلها الإنسان ابتداء من غير حساب ولا سابقة عذاب، وهذا أعلى المنازل، وإما أن يدخلها الإنسان بأن يكون مؤمنا موحدا عاصيا فينال في النار بعضا من العذاب على معصيته فيخلص حتى يطهر جسده وروحه، ثم يؤذن له بعد ذلك برحمة الله أن يدخل الجنة. وممن أخبر النبي عليه الصلاة والسلام من المؤمنين المسلمين المعدودين في أهل الإسلام الذين لا يدخلون الجنة ابتداء طوائف، أشهرهم 3. قال عليه الصلاة والسلام: لا يدخل الجنة مدمن خمر، فمدمن الخمر لا يدخل الجنة ابتداء بقول رسولنا صلى الله عليه وسلم. وقال عليه الصلاة والسلام: لا يدخل الجنة عاق لوالديه، فالعاق لوالديه عياذا بالله لا يدخل الجنة ابتداء. بل قال بعض العلماء كالسفاريني وغيره أنه منقول عن بعض الصحابة إن ترك الدعاء للوالدين من أعظم أسباب ضيق الرزق. ترك الدعاء للوالدين من أعظم أسباب ضيق الرزق، فكيف بمن يعق والديه؟ وعلى الضد فإن برهما من أعظم أسباب التوفيق. قال عليه الصلاة والسلام: لا يدخل الجنة من في قلبه مثقال ذرة من كبر. والمتكبرون من حيث الجملة مصروفون حتى عن آيات الله أن يفقهوها، فأول طرائق فهم القرآن أن ينكسر قلب الإنسان لربه وأن يبتعد عن الكبر على عباده. فمن ابتلي بالكبر في قلبه والعلو في صدره ورأى في نفسه رفعة على غيره محال أن يفقه عن الله كلامه. قال أصدق القائلين: سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق. والانكسار لله والتواضع لخلقه أعظم أسباب أن يفقه العبد عن الله جل وعلا كلامه، وهذا من أعظم المنازل وأجل المراتب التي ينشدها أولياء الله الصالحون وعباده المقربون. كما ممن دلت السنة على أنهم لا يدخلون الجنة ابتداء قاطع الرحم. قال عليه الصلاة والسلام: لا يدخل الجنة قاطع رحم، وهذا محمول على أنه لا يدخل الجنة ابتداء. وعلى الجانب الآخر كما بينت سلفا ثمة أقوام يدخلونها ابتداء في أعظم حلة وأجل عطاء. قال أصدق القائلين: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. وقال عليه الصلاة والسلام: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. وورد في حديث حسنه بعض أهل العلم أن امرأة تزاحم النبي صلى الله عليه وسلم على باب الجنة فيسألها: من أنت؟ فتقول: أنا أرملة كنت أقوم على أيتام لي، أي أنها تحسن تربيتهم وتصبر على أذاهم وتتعهد مسؤوليتهم، لا ترجو بذلك إلا وجه الله تبارك وتعالى. كما أن المحسنين من العباد الذين فطر الله قلوبهم على الإحسان إلى الخلق، هؤلاء ممن يكتب الله لهم أن يدخلوا الجنة ابتداء مع الأنبياء والمرسلين ومن كتب الله جل وعلا من أهل المنازل العالية. الجنة درجة عالية، والصعود إلى أعلى يحتاج إلى مشقة،
وأعظم ذلك الصدق مع ربنا تبارك اسمه وجل ثناؤه. وليعلم أن الدين يسر، ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه. العلم نقطة كبرها الجهلاء، والدين يسر ضيقه الفقهاء. دين الله جل وعلا يسر بنص كلامه وبنص كلام رسوله صلى الله عليه وسلم: ما جعل عليكم في الدين من حرج، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. ولما وقف صلى الله عليه وسلم في منى للناس وأخذوا يسألونه عن التقديم والتأخير، قال: افعل ولا حرج، قال: افعل ولا حرج. ومن يروي هذا الحديث يقف عند هذا وينسى تمام الحديث. فالنبي صلى الله عليه وسلم بعدها قال: ولكن الحرج على من آذى مسلما أو سفك دمه أو اغتصب ماله، ذلك الذي هلك، ذلك الذي هلك. فالعسر كل العسر أن يأتي الرجل لدماء المسلمين فيسفكها، أو أن يأتي لأعراض المسلمين فينتهكها، أو يأتي لأموال المسلمين فيأكلها. هذا العسر الحق والحرج العظيم. لكن من فطر قلبه على التوحيد واستحيا من الله إذا أذنب، وإذا خلا بنفسه تلا القرآن واستغفر، وإذا قام أو قعد ذكر من حوله بالله، وإذا غضب سرعان ما يعود، وإذا جاءته نزغات الشيطان استعاذ بالله منه، وإذا سمع المنادي أجاب. هذا قد علم وفقه عن الله جل وعلا كلامه وهدي إلى صراط مستقيم. قال ربنا عنهم: خالدين فيها وكل لذة في الدنيا نغصها الله بالموت. وبقيت لذة الآخرة لا ينغصها الله بالموت، وإنما كتب لأهل جنته الخلود فيها، فيشعرون بأعظم النعيم لأنهم في دار كرامة الله. ولهذا لأنهم يعلمون يقينا أنه لا دار أعظم من الجنة. قال الله عنهم: لا يبغون عنها حولا، لا يبغون أن يتحولوا عنها، وإلى أين يذهبون وقد أعد الله لهم ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. وكل بلاء دون النار عافية، وكل نعمة دون الجنة فانية. ومن علم هاتين الحقيقتين تيسر له أن يعبد الله. كل بلاء دون النار عافية، وكل نعمة دون الجنة فانية. اللهم أدخلنا الجنة، اللهم أدخلنا الجنة، اللهم أدخلنا الجنة، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. هذا ما تيسر إراده وتهيأ إعداده، وأعان الله على قوله. وأستغفر الله لي ولكم، صلى الله على محمد وآله، والحمد لله رب العالمين.